يا ملهر، ملهر وقف، ملهر، ملهر استنى بس شوي. ملهر لك، أنا ما كان لازم أحكي مع أبوك بمثل هاي الطريقة يا ملهر. بس شو؟ أنا... شو؟ أنت شو بدك يا كلياني؟ جاوبي. بعد كل هاي السنين اللي مرقت رجعت اجتمعت بعيلتي، يعني أنت متخيلة قديش هذا الموضوع بيعني لي؟ بعرف إنك مانك ناضجة كتير، بس معقول ما فيكي تتصرفي بعقلانية لو مرة وحدة؟ كلياني بترجاكي حاولي تفهمي، أنا كان بدي خلي عيلتي تحبك مثل ما بيحبوني، وإلا وقتها أنا ملهر، ملهر، يا ملهر، أنا بعرف بإني غلطت، بس صدقني أنا ما كان بدي أعمل هيك. إيه مزبوط غلطتي، لهيك لا تحاولي تعيدي مثل هذا التصرف مرة تانية. لا تغلطي غلط تاني وتحاولي تبرري الشيء اللي عملتيه كلياني. إذا أبي وخالتي ما كانوا مبسوطين منك، هذا الشيء رح يجرحني لإلي. يعني إذا سمعتي شي كلمة وانهنتي كمان، هذا الشيء رح يجرحني لإلي. أنتي وأهلي غاليين على قلبي كتير كلياني. ما بدي تتصرفي أي شيء من الممكن يعمل مشاكل يا كلياني، وإلا هذا الشيء رح يدمرني. وأنا عم أحكي معك بهي النبرة اللي أنا بكرهها كتير، بس بظن ما رح تفهمي غير فيها. يا ملهر، يا ملهر أنا آسفة. أمي، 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 أمي أنت بتعرفي كل شيء، أنت مصدقتيني مو هيك؟ أنا ما عملت شيء عن قصد أمي، يعني ليش لحتى خلي عمي يعصب مني قصداً؟ فهميني. إيه كليان، أنا بعرف إنه أنت ما عملتي شيء عن قصد، بس بيت حماكي معذورين ما بيعرفوكي منيح، بدهم فترة لحتى يتعرفوا عليكي يا بنتي. أنت بتعرفي إنه لازم كل بنت تتغير لحتى تتأقلم مع بيت حماها، هيك لازم. كل البنات بتتغير حياتهم. إذا كنتي متعودة على شيء من وقت ما كنتي صغيرة لازم تتعودي إنك ما تعملي، ولازم تحترمي بيت حماكي وتحترمي خصوصيتهم. إيه أمي، معك حق، أنا بعترف يا أمي إني غلطت، بعترف إني غلطت.